السلام عليكم بنات زوينات، كيف دايرين؟ لاباس عليكم؟ اليوم غادي نشارك معكم هذا ال produit اللي خطير وداير واحد الضجة كبيرة البنات. هذا ال produit اللي سميتو اوني وفرنادي راه غزال يا البنات. راه déjà حاطاه معكم، كنت حكيت الفرن وحكيت المهراس وعطاني بالفعل واحد النتيجة اللي مرضيه، واحد النتيجة اللي ناجحة 100%. اليوم البنات غادي نجربوا معكم هاد المقله اللي كنا شريناها من الجوطيه، وكنا شريناها في هذا اللون واستعملناها 12 عام وحنا كنستعملوها. كنشويو فيها الدنجال، كنشويو فيها الفلفله، كنشويو فيها الكفتة، كنسخنوا فيها الخبز، دائما كنستعملوا هاد المقله. دابا يا البنات ولات هكا كتحطيها على البوطه وكتبقاي تشوي فيها شي حاجة او كتسخني فيها الخبز، كتبقى تطلع ديك القشوره كحلة. وقلت علاش ما نجربش هذاك ال produit ونشوفوا يعطيني النتيجة ولا. هذاك الشيء ما درت يا البنات، دهنت هاد المقله مزيان، دهنتها من برا ومن داخل وخليتها ارتاحت واحد 3 دقائق ومشيت ليها كندوز عليها غير من فوق يا البنات. راه ماشي بحال كنا كنشدو هكايا كنحكو الماعن، كنبقاو النهار كامل كنحكو حتى كنطيحو كتيفاتنا غير بالحكان. ولكن هذا ال produit راه هو الحل لجميع النساء اللي عندهم مشكل في الحكان ديال الماعن، وكاين اللي ما عندوش مع الماعن يحكهم بحالي. انا عندي المشكل هو في الحكان ديال الماعن، ولكن هذا ال produit راه حل جميع المشاكل. كما قلت لكم البنات، من بعد ما دهنتها ومشيت ليها الحكة راه كندوز غير من فوق. راه كما قلت لكم البنات اقسم ما كملتوش معاها وشفتوا اللون ديالها كي كانت، ودوزت معاها حتى هاد القطبان ديال الشوا كما كنا كنشويو في العيد. خملتهم هكاك يا البنات، ما كنتش كاع غسلتهم، ما كنتش حكيتهم ومخملاهم. دابا غير دابا حكيتهم دوزت عليهم. وشوفوا المقله يا البنات بالفعل ولات واحد المقله اللي زوينة، مابقاش تقشر مابقاش هذا. ولكن البنات انا دوزت غير من فوق، ما درتش واحد المجهود اللي كثير وطيحت فيه كتيباتي. ولكن البنات ان شاء الله مازال هذيك البلاصة مازال غادي ندهن ومازال غادي نحك ان شاء الله. ايوا يا البنات هادو هما القطبان ديالنا حكيناهم، وهذه هي المقيله ديالنا بالفعل عطات النتيجة. اللي عندك اختي شي مقيله نوضي تاتيه ال produit غير دوزيه عليها راه غادي يعطيك واحد النتيجة. المعاناة ديالك حكيهم بهذا ال produit من غير لا مانيو يا البنات، هما اللي ما تحكيهمش به. ايوا كنتمنى من الله يعجبكم.